النهاردة هنصمم كشف غياب سحري بمعنى الكلمة، هيفيدك في حياتك العملية. بمجرد ما تبدأ تسجل الغياب بالشكل ده والموظف يتعدى عدد الأيام الغياب اللي انت محددها، هيبدأ اللي ياخد لون معين وتظهر كلمة إنذار بطريقة احترافية وبشكل تلقائي، وفي الأعلى هيظهر عدد الأيام الغياب بشكل تلقائي لخاصة بكل يوم، وهنا هيظهر عدد أيام الغيابات الخاصة بالموظفين، وفي الأعلى هيظهر عدد إجمالي أيام الغياب للشهر ككل. وأي موظف هيبدأ يتعدى عدد الأيام هتظهر كلمة إنذار بشكل تلقائي وبلون محدد. الشرح بالكامل الخاص بالفيديو داخل القناة.